السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم طريقتي في تحضير الليمون مصير او الليم مرقد كما كنقولوا حنا ولا مخلل، واتمنى هذه الطريقه تنال اعجابكم وتجربوها لانها ناجحه 100%. هنا غادي نحتاجو غير الليمون يكون مغسول ومقطر، نحتاجو قنينات يكونوا معقمين بماء مغلى، نحتاج كذلك الخل ثم الملح، وكذلك نحتاج الماء. وهنا غادي نبديو على بركة الله. غادي نشدو الليمونة نفتحوها حتى لتحت ما نقسموهاش على هذه الطريقة. وغادي نوضعو فيها ملعقة ملح ونوضعوها في القنينة. كل واحد على حسب اللي بغاها كبيرة ولا اللي بغاها صغيرة، وغادي نستمروا على هذه الطريقة. هنا بعد ما عمرنا القنينة غادي نوضعوا فيها الماء على هذا الشكل، ونضع فيها الخل. نبلعوا القنينة ونستمروا على هكا في القنينة الثانية حتى نكملوا كل ليمون اللي عندنا. وهو بعد ما كملنا كاع الكميه اللي عندنا بهذا الشكل، هنايا كان عندي من قبل كما راكم تشوفوا. شوفوا الماء ديالو كيف عاقد وما كحال، ما حتى شي حاجه، يبقى بحال ديال برا. وان شاء الله هاد الطريقه تنال اعجابكم وتجربوها.